ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اتفضل. كيف حالكم شيخ مصطفى؟ الحمد لله. اتفضل. الله يبارك في عمرك. وياك. اتفضل. شيخ مصطفى، عندي سؤال، ثم لو حضرتك تسمح لي يعني أذكر مسألة مرتنا بها. غروب الشمس، يعني دخول وقت المغرب باختفاء كامل قرص الشمس، نعم. صحيح؟ يعني ان القرص بلى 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 بلى. كذلك خروج، نعم الحمد لله، كذلك خروج وقت الفجر بيكون بظهور آخر يعني كامل القرص وليس أوله. لا، من قال كده؟ لا الحمد لله. ما طيب قال. انا عايز احكي لحضرتك مساله ولعل فيها شيء من الطرافه، ربما حضرتك تختم بها المجلس بيكون فيها ربما فيها ترويح عن حضرتك والسامعين، الله يبارك في عمرك يا رب. بس هي حصلت معايا، احكي لك كما حصل. حدوته يعني؟ حدوته ولا ايه؟ لا مش يعني ان شاء الله اختصرها ان شاء الله. نستمع الى حدوته الاخ. فيها صبح. ماشي. تفضل يا صاحب الحدوته. تفضل. الله يبارك في عمرك يا سيدنا. المساله انا كان في يوم انا في مسافر من القاهره الى انجلترا، وفي ترانزيت في دوله اوكرانيا. بذكر البلاد لان لها تعلق بالمساله. وكان يوم صيام، وانا استعنت بالله وقلت ان شاء الله اتصبر اصوم ما استطعت، فان يعني لم استطع افطر، يعني ده كانت النيه. وتصبرت الحمد لله، صمت. والى من القاهره الى اوكرانيا، وكنت في انتظار في اوكرانيا ترانزيت يعني. والطياره الاخيره بقى ان شاء الله راكبها، والمغرب يعني في وقت الغروب، وانا في يدي تمرات، والجنب انا قاعد في الطياره جنب الشباك، والشمس الغروب قدامي، منظر بهيج يعني. بس بحكي حضرتك المساله يعني. ايوه بس ما كرس عليك بصاروخ ولا حاجه. اتفضل. وبعد. ده من قبل الحرب الحمد لله، من فتره صغيره. وبعد فالشمس تغرب، غابه من القرص بعضه نصفه، وانا قاعد والطياره بدات تتحرك على مدرج الطيران، وانا في ايدي التمرات، غاب اكثر قرص الشمس، والطياره بتجري على المدرج، ثم صعدت الطائره. حقيقه يا شيخ انا في ايدي التمرات وقرص الشمس كان غاب اكثره، والطياره بدات تصعد وقرص الشمس يصعد معها يا شيخ. لغايه لما بقت الطائره فوق يعني في السماء، والقرص يصعد معها، حتى بقى كأن قبل المغرب بعد يعني كم زمن؟ بعد كم زمن من الاقلاع؟ لا ده بقول لحضرتك الاقلاع الطياره بتوصل لارتفاعها في دقيقه. انا عارف. فقبل ما فقرص الشمس كان غاب اكثر من نصفه، يعني اكثره، ثم بدا يصعد للاعلى، لان انا بطلع. فانا قلت لنفسي سبحان الله العظيم، يعني طب انا قلت جه في بالي مساله متى ان وقت سأفطر؟ فطر الناس لو في ناس ساكنين في الابراج العاليه، مواقفهم بيكون الناس اللي تحتهم. ثم ادركت لان الطياره بتتحرك، مش المساله دي مش تبعي، لان انا بتحرك في اتجاه الغروب. وذكرت لحضرتك البلاد لان انجلترا في اتجاه غرب اوكرانيا، معروف. وبعدين والسؤال بس افطرت بعدها بكم؟ انا فضلت، انا قلت طب انا هتصبر ولعل ربنا يعيني واكمل اليوم صيام، لان انا قلت الشمس تسبق الطياره، ولكن يا شيخ الطياره بتطير في اتجاه الغروب، والشمس امامي دايما ثابته كاني يعني. طيب يا حبيبي، وبعدين كلت امتى بس؟ الله يغفر لك، متى اكلت؟ انا بحكي لحضرتك ما انا عارف القصه. الله يبارك فيك. تصبرت لغايه لما عدى، قلت هصبر ربع ساعه ولا حاجه اشوف. شكرا. الشمس ثابته. خلاص بس عشان وقت الناس. خلاص شكرا. انا افطرت وعدى اليوم بس خلاص شكرا. اضحكوا يا جماعه، شيء يدعو الى الضحك. الله يبارك فيك. السلام عليكم. حبك الله. تفضل.